بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بتلاميذ الصف الثاني الاعدادي يا سنه تانية. كانت في طالبه كتبت لي على الواتس ان هي عايزه حل امتحان رقم 3 اللي هو محافظه الاسكندريه من كتاب الامتحان صفحه 31. لو في اي محافظه عايز حلها، اي صفحه عايز حلها، اي سؤال مش عارفه، محتاج مني اي شرح، محتاج مني اي حاجه، اكتب لي تحت في التعليقات او كلمني على الواتس. انا بسيب رقم تليفوني تحت. بالنسبه لي سؤال المسابقه انا بقوله في اخر الحصه. طيب، اول سؤال عندي سؤال الخريطه. تابعني، انا هحفظك الخريطه صم، بعمل فيديو مخصوص بشرح في الخريطه. طيب، هو بيقول لي رقم 1 هيبقى هنا ده المحيط ايه؟ احنا اتفقنا يا سنه تانية مع بعض ان الخريطه ده اهي مش هيبقى فيها الا محيطين 2 بس، المحيط الهندي والمحيط ايه الاطلنطي. كل ده هو الاطلنطي، كل ده هو المحيط الاطلنطي، وده هو اسمه المحيط ايه الهندي. طب فين المحيط الهادي؟ فين المحيط القطبي الشمالي؟ ده مش علينا السنه دي، لان انت بتدرس خريطه الوطن العربي، يبقى ده هو هيبقى المحيط الهندي. انما لو كان عايز هنا كل ده المحيط الاطلنطي بس، يبقى لازم قال لي محيط في النقط ده، يا تكتب الهندي يا تكتب الاطلنطي. طيب، رقم 2 بيقول لي اقليم مناخي، ده هو المداري، ده هو الإقليم إيه؟ المداري. رقم 3 دولة ترتفع بها نسبة الوفيات. فين رقم 3؟ ده هي دولة الصومال، 3 الصومال. 4 ده هو مضيق جبل طارق اللي بيربط اليابس الأوروبي باليابس الأفريقي، ده هو مضيق جبل طارق. طب ما المقصود به؟ كل من أهمية الاستراتيجية والنمو السكاني. الأهمية الاستراتيجية هي الأهمية وقت الحروب والأزمات والسلم. النمو السكاني زيادة عدد السكان خلال فترة زمنية معينة. اختر 1. نتيجة الحركات الانكسارية للأرض تكونت جبال نقط. أقول له جبال البحر الأحمر. احنا عندنا في المنهج جبالين 2 بس هما اللي جبال انكسارية، جبال الشام وجبال البحر الأحمر، الباقي كله جبال التوائية. بس خد بالك، ممكن يقولك جبال الحجاز، هقول له انكسارية، دي اللي موجودة في السعودية. جبال العسير هقول له انكسارية. ممكن يقول لي مرتفعات اليمن، هقول له انكسارية، اللي هي اسمها كلها على بعضها جبال البحر الأحمر، بس في جزء في أفريقيا وفي جزء في آسيا. ممكن يقول لي جبال لبنان، أقول له انكسارية، ما هي جبال لبنان موجودة في جبال الشام، اللي هي جبال الشام كمان جبال انكسارية. تمام كده؟ طيب، من الظواهر، من أهم مظاهر هضبة أفريقيا الشمالية هضبة الشطوط. يجري في دولة لبنان نهر الليطاني. السؤال ده مهم جدا، احفظه زي اسمك. نهر الليطاني في لبنان ونهر العاصي في سوريا، قريبين مع بعض. العاصي فيها صاد مع سوريا اللي فيها سين، ونهر الليطاني قريب من ايه؟ من لبنان. بيجي كتير قوي السؤال ده في الامتحان. تؤثر الحروب والصراعات على أعداد السكان كما في دولة سوريا. ليه اخترت سوريا؟ لأن مصر والكويت والمغرب ما فيهمش حروب ولا صراعات. بما تفسر للوطن العربي أهمية حضارية. السؤال ده مهم، لأنه قامت على أرضه العديد من الحضارات، أو قامت الحضارات القديمة على أرضه. ممكن أنت تكتبها بأسلوبك، لأنه قامت على أرضه العديد من الحضارات، مثل وتعد: الحضارة المصرية القديمة، حضارة بلاد العراق القديمة، حضارات بلاد اليمن، حضارات بلاد الشام. نكتب الإجابة دي. بما تفسر اختلاف الصورة النباتية في الإقليم المناخ الصحراوي. السؤال ده مهم. تختلف الصورة النباتية حسب كمية المطر، حيث تنمو حشائش قصيرة في المناطق قليلة المطر، وتنمو نباتات شوكية كالصبار في المناطق نادرة المطر. دي الإجابة. صوب ما تحته خط: من السهول الساحلية الصالحة للزراعة سهول الخليج العربي. لا، اللي صالح للزراعة سهول البحر المتوسط. سكان المدن هم البدو،
سكان المدن هم ايه؟ الحضر. سكان المدن هم الحضر. تنخفض الكثافة السكانية في المناطق الزراعية، غلط، الرعوية. ما مقترحاتك من أجل خفض نسبة الإعالة في الوطن العربي؟ طبعا انت عارف أسباب الإعالة، هم 4 أسباب كلهم ارتفاع. اعكسهم، هتكون دي مقترحاتك عشان نخفض الإعالة في الوطن العربي. أنا كاتبة أول حاجة وأسهل حاجة توفير فرص عمل للشباب. توفير فرص عمل للشباب. الباقي كملوا من صفحة 77 من كتاب الشرح. نكتب الاقتراحات دي لأن من أسباب الإعالة ارتفاع نسبة صغار السن وارتفاع البطالة. فإحنا لما نكتب توفير الموارد المالية لإقامة مشاريع كبرى في دول الفائض السكاني لإيجاد فرص عمل، صح. لما نكتب تشجيع انتقال القوى العاملة من دول الفائض السكاني للعمل في دول العجز السكاني التي لديها فائض في الموارد، صح. لما نكتب الاهتمام بالتعليم، بلاش نكتب الاهتمام بالتعليم ومحو الأمية، اكتب بدلها توفير فرص عمل للشباب. يبقى أنا نكتب ده وده وبعدين نكتب توفير فرص عمل للشباب. ثانيا التاريخ. من هو أشهر شعراء العرب قبل الإسلام؟ السؤال ده مهم، احفظه زي اسمك. أشهر شعراء العرب قبل الإسلام النابغة، الزبياني. طب أشهر النساء قبل الإسلام السيدة خديجة. طب أخبر محمد صلى الله عليه وسلم بأنه سيكون نبي هذه الأمة ورقة ابن نوفل. كلفه الخليفة أبو بكر الصديق بجمع القرآن في صحائف زيد ابن ثابت. قائد عربي فتح مصر، يبقى مين؟ عمرو ابن العاص. طيب نقل مقر الخلافة إلى الكوفة في العراق علي بن أبي طالب. قارن بين البيعة الأولى والبيعة الثانية من حيث شروط البيعة، هلاقيه في كتاب الشرح صفحة 135. دي البيعة الأولى ودي البيعة الثانية، ودي الشروط: ألا يشركوا بالله، ألا يسرقون ولا يزنون ولا يقتلون أولادهم، ألا يعصونه في معروف. طيب الشروط البيعة الثانية: أن يحموه وينصروه إن هاجر إليهم. ما رأيك في الموقف الحاسم للخليفة أبو بكر الصديق في حرب المرتدين؟ طبعا ما رأيك أي إجابة هتكتبها صح، دي الإجابة. لكن أنت لو كتبت أي إجابة تانية صح، أؤيد ما قام به الخليفة أبو بكر الصديق لأنه استعاد استقرار الدولة الإسلامية مرة أخرى وحافظ على كيان الدولة الإسلامية، لأن المرتدين كانوا يمثلون خطر عظيم على كيان الدولة الإسلامية. صح وغلط. 1. كفل أبو طالب محمد صلى الله عليه وسلم بعد وفاة جده، صح. هو الأول بعد وفاة أمه راح إلى جده، وبعد وفاة جده راح إلى عمه أبو طالب. يعد المسجد الركن الأول من أركان الدولة الإسلامية، صح. طبعا أركان الدولة الإسلامية 3: بناء المسجد، الركن الثاني المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار، والركن الثالث اللي هو وضع مبدأ التعايش مع الآخر. تحول نصر المسلمين إلى هزيمة في غزوة حنين، غلط. السؤال ده مهم. هم كان في نصر وبعد كده هزيمة، ده العكس. ده في غزوة حنين تحولت الهزيمة إلى نصر، يعني هم كانوا مهزومين في أول المعركة وفي آخر المعركة انتصروا، في آخر المعركة انتصروا اللي هي معركة حنين. لكن أنا عندي معركة تانية الشاطر يعرفها اللي هي معركة أحد، اللي كانوا المسلمين منتصرين في أول المعركة لكن اتهزموا في آخر المعركة، فتحول نصر المسلمين إلى هزيمة. ده في معركة أحد، والسؤال ده مهم جدا. طب غادر قيصر الروم بلاد الشام بعد موقعة القادسية، غلط، دي هتبقى اليرموك. ما النتائج التي ترتبت على صلح الحديبية 6 هجرية؟ احفظ السؤال ده صم زي اسمك، ما بيشوف لا يخلو منه سؤال في الامتحان. ما النتائج التي ترتبت على صلح الحديبية؟ أو دلل إن صلح الحديبية كان فتح مبين للمسلمين. السؤال ده احفظه صم. دي نتائج صلح الحديبية. بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم في إرسال الرسل إلى ملوك العالم يدعونهم إلى الإسلام،
وبذلك بدأت مرحلة نشر الدعوة عالميا ومواجهة كل من يقف أمام تبليغها ونشر فضائلها بين الناس جميعا، فكان هذا الصلح فتحا مبينا للمسلمين. اكتب على السطور دي مهمة وحفظ جدا. يبقى بدأ الرسول في إرسال الرسل إلى ملوك وأمراء العالم يدعوهم إلى الإسلام، وبذلك هتبدأ مرحلة نشر الدعوة عالمية. السؤال ده هو مهم، هنكتب كل ده. كثرة الفتوحات الإسلامية في عهد الخليفة عثمان بن عفان، ما النتائج التي ترتبت على ذلك؟ ترتب على ذلك: 1. تأمين حدود الدولة الإسلامية والتي امتدت شمالا إلى أرمينيا، غربا إلى إفريقيا، جنوبا إلى بلاد النوبة. 2. كثرة الخير في عهده. وده سؤال المسابقة سنة تانية. من هو قائد المسلمين في معركة ذات الصواري؟ قائد المسلمين في معركة ذات الصواري. السؤال ده مهم، ابعت لي الإجابة على الواتس، أنا بسيب رقمي في صندوق الوصف. لو محتاج مني أي محافظة عايز حلها، محتاج مني أي صفحة، أي سؤال ما انتش عارفه، كلمني على الواتس وأنا بعمل لك كل حاجة انت محتاجها. افتكر دايما يا سنة تانية إن أنا موجودة هنا علشان أساعدكم، وربنا معاكم.